لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة. ما شاء الله. أصحاب الجنة هم الفائزون. ما شاء الله ما شاء الله. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا ما شاء الله. لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. ما شاء الله. ما شاء الله. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. ما شاء الله. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. الله ما شاء الله. يسبح